السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في أولى حلقات قناتنا الجديدة، قناة اسأل مجرب. في البداية أحب أن أنا أوضح لكم سياسة القناة سريعا كده قبل ما ابتدي في الوصفة. هي سياسة القناة منبثقة من اسمها، بمعنى أنا يعني اسم القناة اسأل مجرب، يعني أنا هقدم لكم أشياء مجربة، سواء كانت وصفات طبية أو أشياء تانية مجربة في الحياة، مثل يعني مشروع أو هواية أو ابتكار أو تربية طيور، أو أشياء أنا جربتها بنفسي وأثبتت فعالية ونجاح، أو أشياء تانية أو تجارب أخرى أناس آخرين وثبتت فعاليتهم فعلا، فعالية تجاربهم، وأكون متأكد جدا من نجاح التجربة قبل ما أنزلها. ودي طبعا هتكون يعني بإذن الله، يعني هيبقى فيها ثراء جدا في المعلومات، على أساس أن الحياة متنوعة وفيها أشياء كتير مجربة وفعالة. فأنا شايف أن أنا ممكن بفضل الله طبعا، وبفضل يعني تعاونكم معنا ومتابعتكم للقناة، أن أنا أقدم لكم حاجات مفيدة جدا في الحياة العامة، سواء إذا كان لصحة الإنسان أو شيء نافع للإنسان يعني في حياته اليومية. فيعني المفروض يعني إيه، إن أنا كاتب في العنوان إن دي وصفة مذهلة جدا لعلاج الكحة أو السعال. وده فعلا يعني شيء بيؤرق ناس كتير جدا. يعني انا شخصيا مريت بالحاجه دي مع يعني اولادي وكده، وكنا بنقعد نجيب ادويه كحه ونجري على الاطباء، ومفيش فايده برضه، بتاخد وقت طويل جدا في الشفاء وكده. لكن انا النهارده بنقل لكم تجربه شخص، دي مش تجربتي انا، وانا جربتها بعد كده. يعني كان فعلا تعب جدا مع الكحة، وناس قالوا له وصفوا له الوصفة دي، وكانت ناجعة وناجحة جدا، وقضت على الكحة في وقت قياسي جدا. هي عبارة عن حاجة بسيطة جدا. هو يعني من مشتقين موجودين في البيت، مادتين في كل بيت: الكركم والملح. طبعا الملح معروف يعني خصائصه وكده، انما الكركم هو اللي يعني الكركم يعني تعتبر مادة ذهبية من كتر ما الفوائد اللي فيها. فأنا يعني في البداية كده وسريعا يعني هستعرض لكم فوائد الكركم، وبعد كده اشرح لكم الوصفة. فيعني تابعوني كده ثواني. هو الكركم يعني ليه فوائد كبيرة جدا، هو اكتشفها أصلا البشر، اكتشفوا فوائد الكركم في الطب الهندي والطب الصيني يعني. وبعد في العلم بقى الحديث والطب الحديث، قدر العلماء الطب الحديث ان هم يتعرفوا على كم كبير جدا من فوائد الكامنة بداخل الكركم. فهو بقى يعني هو اساسا من ضمن الحاجات اللي هو مشهور بيها جدا، وفعلا في دراسات كتيرة تمت على هذا الموضوع، ان الكركم بيحتوي على، هو بيهاجم الخلايا السرطانية وبيكافحها وبيقاومها، لانه هو بيحتوي على مادة الكركمين. يعني مادة الكركمين دي مواد مضادة جدا للأكسدة، ومضادة للجراثيم، وطبعا مضادة للسرطان، وبيحتوي على مواد مضادة للالتهابات. فتخيل انت بقى يعني الكركم ده، شوف دي بداية الفوائد بتاعته، ودي طبعا اي حاجة مضادة للالتهاب هتنفعنا في الوصفة بتاعتنا. وبيعمل الكركم برضو على تقوية وتحفيز الجهاز المناعي في جسم الإنسان، بيزود المناعة جدا، ومفيد جدا لصحة الكبد والتخلص من سموم الجسم، وبيعمل برضو على التخلص من الدهون وإنقاص الوزن الزائد. يعني ممكن يستخدم في عمليات الرجيم الطبيعي جدا بدون أي خسائر يعني. والكركم بيحافظ ويقاوم ويقلل من مستويات الكوليسترول الضارة في الجسم في الدم، وبيحافظ برضه على صحة وسلامة القلب والأوعية الدموية. شوفي كل دي فوائد عظيمة جدا للكركم. وبيساعد برضه على الوقاية من مرض الزهايمر والشيخوخة المبكرة. يا سلام، حاجة جميلة جدا. شوف نعمه
شوفوا نعم ربنا علينا قد ايه في مادة واحدة زي دي، مادة الكركم. هو فعلا الكركم يعتبر حاجة ذهبية، يعني مسحوق ذهبي. وبيقاوم برضو نزلات البرد والانفلونزا، وبيحتوي على، لانه بيحتوي طبعا على مواد مضادة للفيروسات والبكتيريا، وبيساعد في علاج الربو والتقليل من الأعراض المختلفة أو المرتبطة به. ومفيد جدا برضو للبشرة وصحة يعني صحة البشرة وجمالها، وبرضو بيفيد في عملية القضاء على حب الشباب، ومفيد جدا لتقوية الشعر وصحته. يعني هو بيخش في كل حاجة يعني الكركم صراحة، وعلاج لعسر الهضم والإمساك وقرحة المعدة والتهابات المفاصل والاكتئاب واضطرابات الدورة الشهرية. كل دي فوائد للكركم أنا حبيت أقولها لكم. أنا دلوقتي يعني عملت لكم موجز. طبعا دي مش هتبقى نهاية يعني حلقاتنا مع الكركم، لسه في وصفات تانية جاية للكركم برضو. يعني في حاجات لما بيختلط على مواد تانية برضو بيؤدي إلى نتائج جميلة جدا. ويعني إن شاء الله رب العالمين تابعوني في حلقاتي، لأن أنا برضو في وصفة، أنا مريض سكر وباخد انسولين، وفي وصفة اتقالت لي جديدة من نوعها، يعني فعلا جديدة من نوعها، وانا ما حبيتش ان انا انزلها الا لما اكمل المدة بتاعتها. ولو ان شاء الله رب العالمين انا متفائل يعني، ولو ادت النتائج المرجوة منها انا هنزلها. وبرضه يعني هنوه لصاحب التجربة. هو برضه كان يعني مريض سكر وحب يفيد الناس. فكل دي حاجات ان شاء الله هننزلها، وقناتنا باذن الله تعمل على كل شيء مفيد لكم. وباذن الله يعني هتبقى قناه يعني انتوا نفسكم تحبوا تتابعوها، على اساس انها فيها كلها حاجات مجربه، مش انا بس اللي مجربها، ناس تانيين مجربين. هنبتدي وصفتنا ان شاء الله. هي الوصفه بسيطه جدا للسعال والكحه. هناخد معلقه صغيره كده من الكركم، معلقة يعني ايه، يعني معلقة شاي كده، اللي هي المعالق الصغيرة دي، معلقة صغيرة. ويا دوبك يعني حاجة بسيطة جدا من الملح، شعرة ملح صغيرة كده. ونحط عليها مية دافية، بالمنظر دوت، ونقلبها. لا تتخيلوا الوصفة دي يعني هتحل لكم مشاكل كتير جدا، وتخليكم تستغنوا عن أدوية كتير، وهتقلل لكم الوقت بإذن الله. وأتمنى أن كنتوا تدعوا لي، ويا ريت بقى يعني بإذن الله تكرمونا كده بقى، لأن دي أول حلقة في القناة. بدعمكم للقناة بلايك ومشاركة، وتضغطوا على زر الجرس علشان توصل لكم بقى فيديوهاتنا اللي جاية، وتشيروا لأصحابكم عشان تعموا الفائدة، والقناة يعني تبدأ يعني تكبر ويتوافق عليها، والتشجيع لينا بقى على الاستمرار. المهم الوصفة زي ما قلت لكم كده، مية دافية ومعلقة كركم صغيرة وربع معلقة ملح، ويتم الغرغرة بيها 3 مرات، وإخراج الماء 3 مرات، وبعد كده تشرب باقي الكوب. وتكرر الموضوع ده على مدار يوم أو يومين أو 3 أيام بالكتير قوي. هتلاقي بعون الله والشفاء طبعا عند ربنا، هتلاقي الكحة راحت بشكل مذهل جدا، مش هتصدق. يعني وبإذن الله دي هتكون يعني هدية مني ليكم في أول حلقة للقناة، وأتشرف بتعليقاتكم ومتابعتكم للقناة. وتحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأتمنى لكم جميعا الشفاء.